في قلوبنا لرؤية الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة؟ هل اشتاقت قلوبنا لرؤية محمد صلى الله عليه وسلم؟ هل نحن ممن يعمل ليلا ونهار من أجل أن يكون مع محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة؟ محمد صلى الله عليه وسلم يقول: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم صلاة علي. من يوم غربت شمس هذا اليوم لنا 3 و4 ساعات، كم مرة صلينا على محمد صلى الله عليه وسلم؟ كيف حالنا مع سنة الرسول؟ كيف شوقنا لرؤية الرسول اللي قدم عمره كله من أجلي وأجلك؟ يوم القيامة الأنبياء كلهم يقولون نفسي نفسي، إلا محمد يقول أمتي أمتي. فماذا قدمت أمة محمد من أجل سنة محمد؟ ماذا قدمنا من أجل الدين؟ ماذا في جوالاتنا؟ كيف صلاتنا؟ كيف علاقتنا مع والدينا؟ كيف أبصارنا أسماعنا؟ لابد يا أحبتي أن نعرف من هو محمد صلى الله عليه وسلم حتى نتبعه، حتى نقتدي بسنته، حتى نكون معه في جنة عرضها الأرض والسماء.